اللهم لك الحمد حمدا حمدا ولك الشكر شكرا شكرا اللهم لك الحمد أنت ملك السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت الحق وقولك حق ووعدك حق ولقاؤك حق والملائكة حق والجنة حق والنار حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق والساعة لا ريب فيها وأنك تبعث من في القبور اللهم أنت أحق من عبد وأحق من ذكر وأرأف من ملك وأجود من سئل وأوصو من أعطى كل شيء هالك إلا وجهك كل شيء هالك إلا وجهك كل شيء هالك إلا وجهك لن تطاع إلا بإذنك ولن توصى إلا بعلمك الحلال ما أحل والحرام ما حرم والدين ما شرع والخلق خلقك والأمر أمرك والعبد عبدك وأنت الله الرؤوف الرحيم اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والفوز بالجنة والنجاة من النار برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء وأنت الآخر فليس بعدك شيء وأنت الظاهر فليس فوقك شيء وأنت الباطن فليس دونك شيء اللهم اقض عنا الدين اللهم اقض عنا الدين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا اللهم تول أمرنا اللهم تول أمرنا اللهم ربنا لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واعف عنا واغفر لنا واغفر لنا وارحمنا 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 أنت مولانا وانصرنا على القوم الكافرين اللهم ادفع عنا الوباء والوباء والربا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نعوذ بك من البرص ونعوذ بك من الجذام ونعوذ بك من الجنون ونعوذ بك من سيء الأسقام يا ذا الجلال والإكرام إلهنا وخالقنا ورازقنا ليس في الوجود رب سواك فيدعى ولا في الكون ملك سواك فيرجى ومن نطلب وأنت المطلوب ومن نسأل وأنت صاحب الجود والكرم
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. واجعل اللهم صلواتك وبركاتك على خير الورى سيد ولد آدم حبيبنا ونبينا وأسوتنا وقدوتنا محمد.